مش من اللسان من العقل. مش من اللسان رايد، مش من اللسان من العقل. هاي المشبراية فرق عالما مشبراية، مو بالفيت قيس الرجل ما ينقايس، الرجل من نرد قيسه قد ليه شاية، ولا تعاين الشكل الشكل ما مطلوب. لا تعاين الشكل الشكل ما مطلوب. تغشك بالنظر مرات لي المراية، التاريخ عديل.